مصوار بداية أخبارنا الرياضية لليلة رح تكون محلية، حيث رح ينطلق العداء والمغامر اللبناني ماكسيم شعيا بمغامرة جديدة رح يعبر من خلال المحيط الهندي من أستراليا للإيل موريس بمركب صنع خصيصا لهالرحلة يلي رح تستغرق حوالي 3 أشهر. واليوم الام تي في كانت مرافقته على المطار وهو متجه لأستراليا للتحضير لهالمغامرة يلي رح تنطلق حوالي 5 حزيران. وبالمناسبة كل لنا كلمة معه. رحلة جديدة بتستغرق عبر محيط الهندي بمركب ما فيه لا موتور لا شراع. نحن 3 أشخاص بنبتدي من أستراليا وإن الله راد نوصل على جزيرة موريشيوس من بعد 3 أشهر أو 100 نهار. وبشكر الام تي في يلي رح تواكبنا واللي رح تعمل برنامج أسبوعي بتحكي عن كل تفاصيل هالرحلة هيدي، من التمرين للتغذية للمحيط للأرصاد الجوية والى آخره. بتمنى أنه الكل يلحقونا عبر هالبرنامج الخاص على الام تي في.